أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها قل يا أيها الكافرون. قل يا أيها الكافرون لا أعبد لا أعبد ما تعبدون ما تعبدون أنتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ما أعبد لكم دينكم ولي دين لكم دينكم ولي دين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين لكم دينكم ولي دين.